كيف جماعتي؟ علي حلو ومسودن العالم واريد. هلا شباب، شلونكم؟ اليوم راح ننتقد مقاطع تيك توك. من يسكن البحر ويحبه الناس، لونه أصفر مربع حساس. تريد سيارة تاكل الشارع بيها؟ okay، خلينا نحلل كلامه. يقول لك تريد سيارة تاكل الشارع بيها؟ حبيبي، انت جيب السيارة وشوف اذا بقيت لك شارع. الله وكيلك حتى الرصيف اشيله. تريد سيارة تكشخ بيها؟ خليك وياي. تشارجر 2022. هاك استلم، يريد نشتري جارجر وانا اقساط الدراجة صار سنتين ادفع بيها. شغلتين بالحياة ما لها نهاية، اول شيء الارقام، ثاني شيء اقساط الدراجة مالتي. اليوم حيران دفنت أهل وجهي، اليوم حيران دفنت أهل وجهي، اليوم حيران، يا ساعة امشي وساعة اقعد وساعة. لا لا حبيبي، انت فاهم الموضوع غلط. حبيبي، انت لما تقدمت لها وقريت الفاتحه، انت هنا مو خطبت، انت هنا دخلت السحب، لان البنية اذا مهرها قران هاي ما صارت خطبه، صارت giveaway. هسه تلقى على الاقل فد 100 واحد متقدمين مثلك، وان شاء الله اذا طلع اسمك يتواصلون وياك اهل البنيه. انت من قاطك مبين امورك داتشه، من هاني رمزي اذا قبلوا بيك. السلام عليكم brother، how are you؟ هلا ويا نور عيني ويا هلي، حبيبي من تمر سلم علي. شنو هاي؟ يمكن هذا عراقي شاف الشرطة جاي عليه من بعيد. السلام عليكم brother، how are you؟ قال لا، هذا جاي يغرمني، خلى صمته بموال عراقي ادوخ بيه جد جده. هلا ويا نور عيني ويا هلي، يا غالي من تمر سلم علي. يا اخي، احنا الشعب العراقي الود شعب بالعالم، حتى الشرطة بلندن ما خلصوا منه. بس صراحة صراحة صوتك يخبل، استمر عيني. صرت مثل جانتي، شليت امل للرجال وبالاخير قلت له صوتك حلو استمر. اقول لك شعب شافط يابي. ما دام جبت طاري جانتي، خلينا نشوفه شو منزل. فد كلام تحفيزي لطلاب السادس. اول شيء امشي مصلخ اذا فتوا العراق بشيء. يا اخي، جانتي صراحته full، اكثر انسان صريح موجود بالحياه، انطاك اياها من الاخير. قال لك يابا طلاب السادس، انتوا اذا فتوا العراق بشيء امشي مصلخ، مع احتراماتي لكم طبعا. Estoy cansado, jefe. Cansado de tanto viajar solo como un gorrión en la lluvia. ولك ليش هيك مسوي بالبطايق؟ وين صارت حقوق البطايق لعد؟ وين منظمات حقوق البطايق عنك؟ خلنا ناشد عليك شوية، يا اخي ما يصير هيك، عوف البطايق بحالها، عديم الانسانية والرحمة. خلينا نشوف التعليقات هسه، اكيد غاسلك غسل بالتعليقات. الاونو تلفظ انفاسها الاخيرة، ليش هي بقت بيها انفاس؟ دي شوفها، ما صارت بطايق بعد، صارت سامسونج فولد. لما تريد تسوي الترند وتتذكر عندك كيه، لك شنو مرسيدس شنو بطيخ، عندك هنا الكيه قفلت ملف المرسيدس وابوها. يلا شباب، هنا وصلنا لنهاية المقطع، like واشتراك، bye. Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck 12, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box.